السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم قناة عادل SFTDZ. اليوم جاي لكم nouvelle vidéo و nouvelle réaction. اول شيء صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عاوتي مرحبا بكم في القناة تاعكم هذه. عندي بزاف ما بنت، على بالي بلي عندي بزاف ما بنت وعندي بزاف ما درت فيديوهات، سمحوا لي بزاف بزاف، وشكرا على التساؤلات تاعكم خوتي، على الميساجات اللي يلحقوني في الانستغرام ولا في اليوتيوب. خوتي نعطيكم الصحة بزاف بزاف على التساؤلات تاعكم وعلى الاهتمام تاعكم. المهم ما نطولش عليكم بزاف الهضرة، لكن ان شاء الله راح نرجع لكم فيديوهات جديدة، وان شاء الله خوتي حفزوني نتوما تانيت، واي حاجة راكم حابين اني نديرو عليها فيديو ما تنساوش تبعتوا لي كالعادة فيديوهات تاعكم ولا اقتراحات تاعكم في اليوتيوب في les commentaires ولا في الصفحة تاعي في الانستغرام. اليوم راح ندير لكم واحد الفيديو جديد اللي صار عليه ضجه كبيرة. لما نشوفوا جمهور الرجاء البيضاوي والتيفوات العالمية اللي صنعهم لافاد يعني في المباراة هذه يا خوتي في رابطة أبطال إفريقيا. ما نطولش عليكم الهضرة بزاف بزاف في المقدمة هذه، راح نبداو الفيديو هذا ونشوفوا تيفوات العالم. OK خوتي، رانا بدينا بالفيديو هذا كما رانا نشوفوا اول تيفو لجمهور الرجاء البيضاوي اللي بداو بكلمة à mort. صراحة تيفو عالمي خوتي كما رانا نشوفوا. À mort معناها الحب، الله اعلم، normalement الحب باللغة الاسبانية. شوفوا ما شاء الله، يعني صراحة تيفو عالمي بالاخضر والابيض. يعني à mort، يعني بداوها بكلمة à mort معناها الحب لهذا النادي هذا. ما شاء الله الله يبارك. يعني صراحة جمهور الرجاء البيضاوي معروف عالميا بلا ما يعني كما رانا نشوفو تيفو ثاني اللي هي كلمة mort. Mort واش معناها mort؟ معناها ربما ارتباط او سلوك باللغة الاسبانية. اكتبونا في les commentaires تحت خوتي، اللي يعرف المعلومات هادو يكتبونا في les commentaires تحت. كما نشوفو يعني ربما الشكل هذاك ربما نسر او شي من هذا، بالك نسر خوتي. قولونا في les commentaires تحت، شاركونا الاراء تاعكم. صراحة جمهور الرجاء جمهور عالمي كما قلت لكم بلا ما نهضر عليه بزاف، وانا من مشجعي المولودية الجزائر، لهذا نحبوه الرجاء البيضاوي يعني كتير كتير، وحنا خاوة خاوة ديما خاوة خاوة خاوتي. كما رانا نشوفو هذا التيفو الثاني من كلمة mort. Mort كما شفنا التيفو الأول اللي هو à mort يعني الحب أو الحب لهذا النادي اللي هو الرجاء البيضاوي، وثاني تيفو هذا اللي هو تيفو mort. OK راح نشوفو ربما تيفو ثالث او رابع. كما رانا شوفوا الجمهور كثير غفير. وحنا هاد العام صراحة يعني في 3 سنين الأخيرة هادي ما شفناش بزاف تيفوات في النوادي العربية كما موالفين نشوفوهم في الأيامات السابقة، حتى في الفريق مولودية الجزائر يعني صراحة ما كناش نشوفو، ما شفناش أصلا يعني تيفوات كثيرة، يعني لأسباب بزاف خاوتي. كما رانا نشوفو جمهور الرجاء البيضاوي صراحة أو الجماهير المغربية عموما في الدوري المغربي يعني ديما حاضرين، ديما بالقوة هذه، لا سيما جمهور الرجاء والوداد. أو تيفو الثالث كلمة or. Or ربما هذا النسر، النسر اللي هو يمثل نادي الرجاء، و or ربما اتحاد او هادشي سلوك ولا هادشي هذا. اكتبوا لنا لتحت خاوتي في les commentaires، اللي يعرف يكتب لنا في les commentaires ويعطينا معلومات خاوتي. ما شاء الله، يعني صراحة جمهور الرجاء ديما يبدع، يعني هو والوداد البيضاوي صراحة يبدعوا بزاف في التيفوات. يعني راح نشوفوا دوكا تيفو رابع او التيفو الاخير، انا راح نشوفوه دوكا. التيفو الرابع ربما راح يظهر. شوفوا الجمهور ما شاء الله الله يبارك، جمهور غفير بزاف بزاف خوتي. هاوليك تيفو الرابع. أوه واو واو، الله يبارك، يعني صراحة ما شاء الله. كلمة or كذلك، ولكن هذه المرة يعني ما شاء الله، هذه المرة يعني عطاه الوان، عطاو له الالوان. شوفوا لا سيما النسر اللي داروه خوتي، عطاو له اللون يعني جميل بزاف خوتي. شوفوا ما شاء الله، صراحة تيفو عالمي صراحة خوتي. 4 تيفوات عالمية صراحة خوتي، نقولها لكم بكل صراحة ما شاء الله. شوفوا الأهازيج تاع جماهير الرجاء البيضاوي خوتي، وأنا من محبي الرجاء البيضاوي خوتي، كما قلت لكم من مشجعين مولودية الجزائر، لكن محب جمهور الرجاء البيضاوي. كما رانا نشوفوا تاني لتحت الكتابة هذيك مكتوب ماهيش تبان مليح، ولكن normalement code série ensemble on triomphe. ربما الاتحاد او الارتباط نصنع قوة، ربما هاد يعني ensemble يعني معا، يعني الاتحاد ولا الارتباط نحن نصنعوا يعني قوة، ربما هذا هو المفهوم. اكتبوا لنا في commentaire تحت خوتي وشجعونا في الاراء تاعكم. صراحة جمهور الرجاء، انا كملنا الفيديو هذا خوتي، صراحة جمهور الرجاء جمهور عالمي بلا ما نهضروا عليه خوتي. حتى الجمهور الوداد البيضاوي جمهور عالمي كذلك، surtout كي يكون دربي بيناتهم راح تكون يعني بزاف، راح يكون سواء في الملعب ماتش يكون شباب، ولا في المدرجات هذاك شيء اخر، راح يكون يعني حرب تاع الصح خوتي. ولا عجبكم الفيديو هذا خوتي ما تنساوش تعملوا لنا like و subscribe و commentaire تحتهم، ولا كو حابين نزيد ندير لكم فيديوهات اخرى ما تنساوش تكتبوا لنا في les commentaires اي فيديو راكو حابين ندير عليه réaction، ابعثوا لي ولا اكتبوا لي ولا بعثوا لي في الانستغرام كما موالفين تبعثوا لي. المهم خوتي ما نطولش عليكم بزاف بزاف في هذا الحديث، نقول لكم نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، في فيديو جديد. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.